أغرب 7 معجزات في خلق السماء هتخليك تعرف ليه ربنا أمرنا بالنظر في رفع السماء. رقم 7، لما تيجي تبص للسماء انت مش بتشوف الحاضر، انت بتشوف ماضي النجوم من آلاف السنين. احنا فاكرين ان النجوم قريبة، بس الحقيقة ان أقرب نجم لينا غير الشمس محتاجين نمشي بمركبة فضاء سريعة جدا لمدة 40 ألف سنة علشان نوصل له. السما دي واسعة لدرجة ان الضوء نفسه بياخد سنين علشان يسافر من نجم لنجم. يعني اللي انت بتشوفه دلوقتي هو حصل من سنين طويلة. واللي أغرب بقى وهتحسسك ان احنا ولا حاجة، الوقت فوق مش زي هنا. يعني لو انت قريب من ثقب اسود او نجم عملاق، الساعة عندك ممكن تكون بسنة كاملة على الارض. ربنا جعل الزمان مخلوق مرن بيتغير حسب المكان وقوة الجاذبية، وده اللي بيخلينا نفهم آيات زي وإن يوما عند ربك كألف سنة مما تعدون. سبحان الله. رقم 6، أي سقف في الدنيا محتاج عمدان تشيله، لكن السماء مرفوعة من غير عمدان نشوفها. ربنا خلق قوى الجاذبية كأنها كابلات خفية جبارة ماسكة الكواكب والنجوم والمجرات في أماكنها بالملي، ولو الجاذبية دي اختلت لحظة الكون كله هيخبط في بعضه ويتدمر في ثانية. سبحان الله. رقم 5، القرآن ذكر والسماء ذات الحبك، والعلم الحديث اكتشف حاجة اسمها النسيج الكوني. يعني المجرات دي مش مرصوصة عشوائي، دي متربطة ببعضها بخيوط من مادة خفية كأنها قماش منسوج بدقة متناهية. السماء مش فراغ، السماء بناء متقفل ومتخيط صح. سبحان الله. رقم 4، مفيش نجم أو كوكب ماشي على عماه، السماء عبارة عن طرق سريعة مرسومة بدقة. كل جرم سماوي ليه تراك معين، لا ده بيخبط في ده ولا ده بيسبق ده، كأنها ساعة كونية عملاقة شغالة بقالها مليارات السنين ومن غير ترس واحد غلط. سبحان الله. رقم 3، في السماء في وحوش مخفية، القرآن وصفها بالخنس الجوار الكنس. في تفسيرات حديثة بتقول إن محتمل يكون المقصود بيها الثقوب السوداء، ودي اللي بتجري في السماء وتكنس أي حاجة تقابلها بجاذبيتها المرعبة. ولولا وجود النظام ده لتنظيف وتوازن المجرات كان الكون كله بقى زحمة ومكركب. سبحان الله. رقم 2، العلم بيقول إن الكون قبل بدايته كان عبارة عن غازات سخنة جدا وكثيفة، والقرآن قالها نصا ثم استوى إلى السماء وهي دخان. تخيل وصف دقيق زي ده من 1400 سنة بيوصف حالة السماء قبل ما النجوم والمجرات تتشكل. دي معجزة تخلي أي حد يقف مبهور. سبحان الله. وأخيرا رقم 1، أكبر لغز في تاريخ العلم هو الكون ده بدأ إزاي. العلم وصل لنظرية البيج بان، إن كل ده كان كتلة واحدة وانفجرت، والقرآن لخصها في جملة واحدة: أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما. يعني كانوا حتة واحدة وربنا فتقهم وفصلهم عن بعض علشان الكون ده يتوجد. قول لي بقى اسم السورة ورقم آخر آية أنا قلتها. يلا ننشط الذاكرة وناخد شوية حسنات، وفي النهاية صلوا على الحبيب.